فيكم أعزائي المشاهدين أعزائي الحضور بمسلسل وبرنامج عبودي ضدي ضدي. واليوم عبودي كتير بردان وما كان بده يحكي معكم وأقنعناه يطلع. نترككم هلا مع عبودي. ليش عم تضحك؟ ما خلصت؟ لا. كملي كملي، عم بسمع. وفي كتار بعتولي قال شو؟ انه انا عم هدد صفحة اسمها غوصي على الحاجز. غوصي ولا صوغي؟ ما بعرف، بس انه غوصي ولا صوغي صغنا واحد يعني، donc انه عاضي لقلكم انه انا بحياتي ما هددت حدا او بعتت رسائل تهديد لحدا، donc تأكدوا من هوية الشخص قبل ما تحكوا. وجه لكم تحية. شيطانك موتيني ضحك، موتيني ضحك. ولك شو هالنكتة؟ أما خلصة؟ ما خلصة؟ فولا قدام يعني. كملي كملي حياتي انت. وتحية الخال أبا يزن النمساوي. لعبة لعبة ما أحلاها، لعبة بعيون عيون شيطانك على هالاسلوب ما أحلاه بالنكات. أما خلصت؟ Hi uncle أبا يزن النمساوي، واوي واوي. خلصة؟ موتيني من الضحك. الله يجوزك يا هالنكتة، الله يجوزك يا هالنكتة. خواطري لعبة، خواطري ما عاد فيني. لعبة مين حكي لك اياها من هالنكتة؟ لعبة بتجنن. مين مين حكي لك اياها؟ مين؟